مشاهدينا، رجعنا لكم باش نشوفوا التحلية تاع نهار اليوم، لكن قبل ما نروحوا للتحليه نعاودوا نهضر لكم شوية على هذاك الرز. اذا هنايا واش درت؟ هنا حطيت هذاك الرز ديالي. بعد ذلك واش درت؟ شوية تاع السمنه، parce que هنايا يحب السمنه. كنت تشوفوا هادوما شوية تاع السمن، مرقت déjà راه بدا يشرب. شوفوا معايا هنا، الا شتيه باللي شرب لك نشف ومازال ما طابش، زيدي له شوية تاع المرقه، معليش، مرق الدجاج. بعد ذلك نغلق عليه. هنا باش يطيب لي الروز تاعي وباش ما يتحرقليش من التحت، دائما واش نديرو؟ انا الفرن تاعي، شوفوا معايا، لازم هذه دائما نحب نشرحها لكم، البلاصة اللي تجمري فيها واش هي. انا الفرن تاعي، حنا نعرفوا انه هاو الفرنو، دقيقة برك باش نشرح لكم، جد مهمة خاصة اللي تحب تجمر باش ما يتحرقلكش من التحت. Bon، هنايا راني طفيتو، راح نشعلو، هاني شعلته. هنا كي نشعلو هنا، هذا الزاوية هنا يجي راهو شاعل عادي. من بعد كي نحب نقصلو نحبط directement للتحت ينقص، معناتها راني نقصت له خلاص لتحت. لكن كي نحب نجمر، مشاهدينا الكرام، كما راكم تشوفوا، نعاود نرجع للوسط، راكم معايا، نعاود نرجع للوسط، بعد ذلك نطلع للفوق. هذه هي البلاصة اللي نجمروا فيها، فهمتوا مشاهدينا؟ بزاف يقول لك كيفاش نجمر؟ ما تجمريش لتحت وتنقصي لتحت، لانه درجه الحرارة تقعد لي لتحت، من بعد تتحرق لي، سواء الجواز تاعي ولا مقلوبة ولا même مشوشة مثلا، حاجة كي ندير هذوك les galettes اللي نديرهم في المقله، ما نقصوش لتحت لانه لتحت راح تحرق لي. يلا مشاهدينا، عندنا مكالمه. الو. نعم سيدة أم عثمان، واش راكي؟ لاباس؟ مسيك بالخير شاف نادية، واش راكي madame، ça va؟ لاباس الحمد لله، وانت راكي مليحة؟ الحمد لله. والله غير على بالك غير زهيتونا هكذا مع العشية، غير vraiment يعني الله يبارك. تعيشي سيدتي، شكرا شكرا. الله لا شكرا على واجب يا مدام. يسجيك شاف، نطلب منك حاجة. تفضلي. تعرفي واسمو على القطايف. ايه، واش بيهم؟ القطايف تعرفي كيما نديرهم شغل ما يجونيش هكذاك، ما يجونيش خفاف لداخل، يجوني toujours ثقال. واش من النوع تاع القطايف اللي تستعملي؟ est-ce que ما القطايف تاع المنزل ولا تستعملي القطايف تاع برا؟ لانه تاع برا راه يمكن كاين عده انواع تاع القطايف تاع برا même دوكا. لا لا، انا نشريهم هاد القطايف العاديين تاعنا تاع زمان، ماشي تاع تاع الدار، تاع الدار. تاع الدار، ايه. تاع الدار. انت كيفاش غديري القرصه تاعك تاع القطايف؟ كيفاش ديريها؟ انا شوفي، نديرها كيما شفتهم يديروها، ندير السمن، ندوب السمن، ندوب السمن، ندوب. تفضلي. ندوبو مليح مليح ونحطها في الصحفه، نرشهم وندير في السنيوه ولا في المقله ولا ندير une couche تاع القطايف ونزيد اللوز ونزيد une couche تاع واسمو، ونقطع من فوقها واسمها الزبدة ولا نزيد ندير شوية سمن ولا ونديرها في ال four ولا في المقله كاين، ونطيب العسل. العسل ما يجيش شربات. كيما شربات، ايه. تعرفي كيما نديرو مع الاخر تجيني ما تجينيش لداخل مفخفخه، تجيني متكوكه. يابسه. ايه. لانه علاش نتوما مشاهدينا دائما القطايف كي نحكم المقله ديالي، كي معايا سيداتي، هذوك القطايف تاعي نقطعهم صغار ومن بعد نرشهم بالسمن، ما نرشهمش بزاف بالسمن لانه من بعد déjà voilà. من بعد نحكم هذيك المقله تاعي ونبدا نرش في المقله، راني راح نبرمجهم باذن الله سيداتي. نبدا نرش في المقله تاعي une couche، بعد فوقها une couche، une deuxième couche تاع القطايف، حتى نعبزها غير شوية بيدي، ماشي بزاف، شوية برك. من بعد ندير هذيك voilà، من بعد ندير، لانه راني نشوفهم باللي كيعبزوهم بكري ما كانوش يديروا لهم هكذا، راهم يدكوهم بزاف. Non، سمحوا لي يعني على هاد، باش هكذا نشرح لكم باش تفهموا bien. رشي غير هاك، غير رشي غير هكذا بشويه، من بعد ترشي هذيك la farce ديالك، تزيدي une deuxième couche من الفوق وتحطيها même التحماره. راني كيما راني نشرح لكم ال four كيفاش، الفرنو كيفاش تشعلوه. Voilà، دوك نوريكم كيفاش تشعلوا ال four وكيفاش تحمروا القطايف، لانه علاش لو كان يحمروا لك يقدروا يتحرقوا لك من تحت، ما يطيبوش على داخل ولا لا لا. ايه، لازم دوكا هنايا تبعوني هنا كيفاش راح نشرح لكم على الفرن كيفاش تجمروا، باش هكذا كي تحمروا شوية من التحت نعاود نطلع هذاك ال bouton تاعي تاع ال cuisinière للفوق. ومن بعد واش نديرو؟ نخلوه باش هذيك la température تاعي، parce que حنايا هادو في تقنية الطبخ المتربصين تاعنا يقراو هذه الطريقه. درجه الحرارة راح تتوسع في المقله وتطلع لك للفوق، فهمتيني؟ لانه كان شعل لتحت، نقص لتحت، درجه الحرارة تقعد لتحت، حتحرق لي كلش. لكن هنا شوفي déjà اصلا، شوفي الرز تاعي كي شعلت له للفوق، شوفي معايا، راهي درجه الحرارة طلعت للفوق وراهي دير شغلها هنايا، وهذاك ال couvercle تاعي تكون مغلوقه ونخليها طيب. هذا هو كيفاش باذن الله سيدتي حنبرمجها وراح تحضري احلى قطايف ان شاء الله في بيتك. ان شاء الله، يعطيك الصحه. شكرا. ناديه، يعطيك الصحه. شوف مريم. مريم. معليش، ما يهمش، كيف كيف، ناديه ولا مريم كيف كيف. شكرا سيدتي، شكرا. يعطيك الصحة مدام، ويعطيك الصحة، وان شاء الله، ان شاء الله بك نهار ديريهم ونكون في الدار. باذن الله، ان شاء الله يا ربي تكوني في راح نبرمجوا ان شاء الله حصة خاصة بالمعسلات لرمضان ان شاء الله. ماذا بينا نبداو نوجدوا لكم من دوكا، ومن بعد نزيدوا كما قلت لكم الحصات الخاصة بقلب اللوز باذن الله. ان شاء الله، هيا. شكرا شكرا سيدتي، نشكرك على المكالمة وتحياتنا للناس البيار. اذا مشاهدينا، نعاود نرجعوا للوصفه تاعنا. هنا واش عندي بالنسبة للمقيرط؟ عندي شكرا سيداتي، شكرا. 3 كيلات تاع سميد متوسط، هنا اللي تحب دير مشروع في المنزل. كاس ماشي معمر ولا كيله ماشي معمره مليح تاع الفارينه. عندي هنا كيله مخلطه بين السمن وبين الزيت، ماشي معمره مليح، شوفوا معايا، ناقصه الصبع تاعها. وعندي هنا قرنفل، عندي الملح، عندي القرفه، عندي هنايا الغرس. دوك نشرح لكم كيف. انا راني شغل شوية شوية مزروبه هكذا، حنخلط كل شيء مع بعض. هاكم معايا كذا، لانه الوقت باش هكذا نوريكم هما ال façonnage كيفاش يكون. voilà، وعندي الملح كذلك. هنا حنحرك. علاش انايا نقول لكم متوسط، وعلاش درت انايا هنايا شوية تاع الزيت؟ هنايا نوريكم الطريقه، même لازم ترشوه بشوية تاع الماء. دوك نقول لكم علاه، لانه النوعية تاع السميد راهي تختلف من نوع لنوع، لهذا نديروا هذيك التقنية باش نشمخوا السميد تاعنا. هذه اولا. ليدام تاعي مشاهدينا ما راهوش سخون وما راهوش بارد، راهو متوسط، لانه لو كان نديروه سخون واش راح يصرالي؟ يصرالي un choc thermique. حنا نقولوا un choc thermique، معناتها الحبيبة تاعي تاع السميد كي نديروا السمن تاعنا سخون رايحة يعني تتغلف بهذيك السخانه، ومن بعد واش يديني؟ المقروط تاعي يجيني يابس اذا ولا المقيرط. اذا ما عليك غير ديري هذا اليدام تاعك يكون بهذه الطريقه. شوفي معايا، لازم نبسوه مليح بهذه الطريقة. تشوفوا معايا جيد هكذا. انتيا خذي راحتك في المنزل. لا هنا واش راح ندير؟ راح ندير شوية تاع الماء والمزهر، رشه خفيفة برك، شوفوا ما درتش بزاف، زوج هكذا، ونخليه مده نص ساعة. كي نخليه مده نعاود نفككو مليح ونعاود نبدا نرش ونخدم بشوية. هنايا مشاهدينا jamais لا ديري تشمخيه كامل على جهة، وانما راح نخدمو غير بشوية. راح نجيب هاد ال récipient تاعي وحنحطو كامل داخل هكذا، باش بعدا حنايا راح نديرو. déjà انا عندي الواجد هكذا، المقله تاعي راهي واجدة. Voilà très bien، هذا نخليه يرتاح. انا عندي الواجد، الواجد عندي راهو هنا قدامي، رايحين تشوفوا كيفاه رايحين نخدموا داك المقيرط اللي حابة دير مشروع للمنزل. عليك وعلى هذا المقيرط سيداتي، راح ديري به حاله في رمضان. اذا هاوليك انايا السميد تاعي اللي كنت رشيته. بالنسبة للعقده مشاهدينا، شوفوا la texture تاعها. العقدة انا درت التمر. هنا تحبي مثلا، هنا اللي حدير un projet ما ديريش التمر وحده، تحمسي شوية تاع السميد تقليه يعني وتخلطيه باش تكون عندك الكمية، تخلطيه مع هذا التمر تاعك. انا يعني ماشي راح نديرو لهنايا لينا l'équipe كامل. اذا حنا واش نديرو؟ نحمسو شوية تاع السميد ونخلطوه مع الغرس. درت. درت القرفه وقرنفل المرحي مع شوية زبدة وشوية تاع الغرس. يلا عندنا مكالمه. الو. الو، نعم سيدتي. ألو. مرحبا بك، تفضل. oui الاخت. ألو. oui الاخت، راني نسمع فيك، راني نسمع. السلام عليكم. عليكم السلام سيدتي، تفضلي. انا الو، oui نعم سيدتي، راني نسمع. انا جيت تيزي وزو. مرحبا بك ومرحبا ناس تيزي وزو، تفضلي سيداتي، تفضلي. صح، نهضر بالقبل يا معليش. ايه معليش، اهضر قبايلي تاع متسلخ. انا نهضر قبايلي. اهضر اهضر، معليش معليش، bien sûr راكي في الجزائر، هضري باللغة اللي تحبيها. تفضلي سيداتي. صحيت. تفضلي. انا ادوي شحال تخدم المقروط مليح. OK. parce que دوالا خارع. خدمت 3 الكيلات la semoule moyenne، سميد moyen، الكيله الفرينه، moins deux doigts، moins deux doigts، الكيله اللي دام moins deux doigts، d'accord؟ صحيت. voilà، ومن بعد خدمي سميت خدميتها داخل الجفنه وكلي اما هذاك شم اللي دام مني ديك شم دي سميد دوك الفرينه، d'accord؟ تجي تجي voilà la technique المقروط. حتى فينك تخدم. ايه صحي. حتى فينك تخدم اما تولي كل كبير. خاص نفهم، انا نفهم mais oui. نغد هضره ما نفهم، صافي صافي، عرفتك قبايليت تمشيو بها، صافي تفهمات. تفهم ضي خي تفهم من y a pas de problème، الحمد لله عقلك متفاهم la recette ثوره. Très bien. صح، حتى فايدك تخدم. ميرسي، بلا مزيه. يعطيك صحة. كل كيف ناكل خدمنا كل ديال بلا مزية madame، merci، صحيت صحيت. اذا هنا راني نزيد في الفرينة تاعي غير بشويه. شوفوا معايا تلم، شوفوا هذا اسهل مقيرط هنا لي، يعني اي وحده تقدر تحضره. شوفوا معاه. اذا فريال سقستني تقول لي واش شنو المقروط؟ مقروط مقروط حبه كبيرة وتجيب les mesures تاعها ولازم غير la semoule ولا ما نديروش الفارينه وكامل. اما بالنسبة للمقيرط نخلطوا له شوية فرينه لانه هذا بزاف راهم يخدموه المشاريع. كاين ثاني اللي يديروا même بالزيت، ما نديروش même pas السمن والزبده وانما نديروا غير الزيت وحدها. voilà، هذا هو. شوفوا la boule تاعي، شفتوها؟ تنشوفها تلايمت، تاكو معايا. voilà، المقله تاعي درتها تسخن ونقصت لها باش نربحوا الوقت. اذا نجيب هنايا نمسح le plan de travail تاعي. voilà، نجيب la coupe-pâte تاعنا هنا. شوية ندردر برك شوية تاع لي، وهذه تخرج لك كمية كبيرة، كو معايا. voilà باش تشوفوا معايا الطريقة جد سهلة. هنا نديرو كمية تاع هذا، لازم يكون بهذه الطريقة. شوفوا معايا من داك عينيه على هذاك، دوك نشوفوه مع بعض. هنا نوجد un récipient لانه مباشرة للمقله. هنا اللي خافت هكذا، شوفوا معايا، نحولو دائما نحولو هذاك الهوا، d'accord؟ ما تخلوليش الهوا هذاك. عفوا، رققي كيما تحبي. voilà، شوفوا معايا نفس التقنية، même technique راح نديرها. Voilà، très bien. Alors حنا هنا نبداو لانه ما راح نلوح والو. تحبي تديرو الشكل كيما تحبي، كيما تحبي ديريه. عفوا. Voilà هذا هو. شوفوا الشكل تاعو كيفاش يكون، شحال شباب. Voilà هذا هو المقيرط. نشوفوا المقلاة تاعنا، راح نسيي هذا شوية. Très bien راهي منقصه، نقصت لها عفوا. عندي هدايا، عندي العسل تاعي، العسل تاعي راح ندير له شوية مزهر، نحلحلو غير شوية. انتي في الدار سخنيه. Voilà هنا كل وحده كيفاش تحب العسل تاعها. بالنسبة للمقروط كاين، انا دائما نبدا بالخفيف ونعسلو على الخفيف باش يتشرب لي مليح، ومن بعد التعسيله ال deuxième نديرو ثقيل. كاين اللي يحب يعني voilà très bien، كاين اللي يحب يبداه بالثقيل ومن بعد يروح للخفيف. لا لا، انا نحب من ثقيل الخفيف ومن بعد نروحو للثقيل. شوفوا معايا اني نحرك كلش هكذا، ندير لكم هاد الحبيبات باش تشوفوهم. الله الله راهو يشهي. اذا الزيت تاعي سخنت، نبدا ما يديلكش الوقت بزاف وراح يجيك رائع رائع. Voilà بالنسبة للمقله تقدري ديري هذيك الشبكة، هذا كي تاع زعما تاع كل يوم وكامل، خدميه à l'aise ما نرمو والو، كلشي يتقلى. خليوه. المقله تاعي راهي منقصه هنا، راني وجدت، شوفوا معايا هنا راني وجدت، شوفوا كمية قليله حتخرج لك كمية كبيرة. الرز تاعي راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش راهو يطيب. الله الله. دوك نوريكم بالملعقه هنا، نشوف est-ce que طاب ولا لا، لا باش نشوف الا نزيد له المرقه ولا. شتو كي نشعلوا la température درجه الحرارة للفوق، شتو كيفاش راح يطيب، يطيب لي حبه على حبه. دوكا نزيد له شوية، راح نزيد له شوية المرق. Voilà مرق عندي شوية مرق، هاي شوفوا الشكل تاعو هاو طاب بالطبع الله يبارك. هلا نزيد نخليه يتشرب لي جيد. اذا نشوفوا مع بعض هذاك المقيرط. انا نزيد نحرك هذيك العسيله تاعي، راح نزيد نشوفوا فقط الوقت est-ce que نقدر نزيد واحد الحربوش. شكرا نزيد واحد الحربوش. اليوم لازم لاتاي تاع شفيقه، انا نستناو لاتاي تاع شفيقه اليوم. شوفوا معايا ان شاء الله برك تكونوا راكم تشوفوا bien كيفاش تكنيك. كما قلت لكم ما بالنسبة اللي يحب يدير un projet مشروع، يحمص شوية تاع السميد، حمصية مليح وضيفيه في هذاك الغرس تاعك باش ديري الكمية. دوك نشوفوا ثاني واحد الموديل، تقدري même ديري هذاك تاع الحنازون تاع التوانسة، هذاك راح يجيك ثاني رائع. شوفوا وحده راه يتخدم، شتو خاصة كي reposer شوية ماشي بزاف، بلا ما تخلوه زعما يقعد يبات ليلة كاملة ولا ما تقلقوش كاع روحكم، تقدروا في نفس الوقت تحضروه. Voilà شتو معايا، شوفوا تحبي تعطي له une forme شابه كيما تحبي. شوفوا معايا هنا جد مهمة هاد المرحلة، راهو يتحمر الله الله ما نمسوهش كامل. لا هنا العسل اللي تحب تسخنو تسخنوه، انا صافي على جال الوقت درت له شوية مزهر وخليته. Voilà. نزيدو له شوية مزهر، هاو تفتح لي bien، مازالو عاقد شوية ما معليش. هنا اللي تحب دير هنا جلجلان كيما تحبي، تعمري هنايا جلجلان وتبداي تقلي. Bon الايامات هذو راح تروح كاع معسلات ان شاء الله. نوجدوا هذه الوصفة احتفظوا بها لرمضان باذن الله، ان شاء الله يلقانا كامل سالمين يا رب ان شاء الله. يلا نحرك بال fouet très bien. هيا لقيت التكنيك. Voilà تحبي تخليه يتحمر bien. جيد بهذا الشكل. Voilà دوكا واش نديرو، باش نحط هادو هنا في الطرف نشوفو الى طاب. شوفوا المقروط تاعي كيفاش ولا المقيرط تاعي، شوفوا شحال شباب، شوفوا معايا كيفاش تحمر هكذا. شتو مباشرة. Voilà كما كنتو تشوفوا هاوليك يقطر مباشرة لهنا. شتو direct، ما كاش يعني تما باش يتعسل للقلب كما يقولوا، نقولوا مقروط معسل للقلب، ناس وهران يقولوا للقلب. مقروط معسل للقلب. Voilà شوفوا معايا دوك تشوفوا، دوك تشوفوا هنايا كي نخليه يتعسل شوية ونرفد لكم تشوفوه يشهي. اليوم كاع رايحين على بالي، شوف ما كاش ما حاش تحضر هاد المقروط ساهل ماهل. دوك تنوضي شوية تاع السميد وراكي العشية سهره باللاتاي. الله الله، دقيقة في الريال من فضلك، على بالي ديت لكم كاع الوقت سامحوني. Voilà انا ماذا بيا المشاهد كلش هنا يشوف les étapes، يعني المراحل تاع les gâteaux هادوما مرحلة بمرحلة، خاصة هادو. Voilà شوفوا معايا دوكا هادي كامل اللي نحبوها رائعة. شوفوا المقيرط كيفاش جا. نسيي نقسم حبه ونشوفها. شوفوا كاع رايحين تجربوه على بالي مقيرط تاع اليوم. شوفوا جاي يذوب، شوفوا voilà حنا نخلوه نزيدو نكملو نعسلوهم مليح، لازم يتعسل bien. ومن بعد راح ندو فاصل قصير ونرجعوا لكم مشاهدينا نشوفوا كاع يتك وصفتنا واجدين ان شاء الله. مشاهدينا رجعنا لكم باش نشوفوا الوصفات تاعنا راهم واجدين. الطبق الاول اللي كان عبارة على مقلوبة، هاوليك الشكل النهائي تاعنا. اكيد احنا استعملنا ارز المهدي وكانت النتيجة جد رائعة. كما نتوما احنا حضرناها بالبسماتي، كما نتوما تقدروا تستعملوها بهذا النوع تاع الرز الجولد الذهبي، ثاني هذا جد رائع. اما التحلية تاعنا اليوم اللي راح تحلي لنا هذه القعدة الله الله اللي هي المقيرط. شوفوا الشكل تاعو جا بزاف رائع بزاف شباب، وراح نرافقوه مع هاد اللاتين ان شاء الله. نقول لكم مشاهدينا اتهلاو في رواحتكم، وان شاء الله نكون خفيفة عليكم. اللي يحب الوصفات يلقاهم على صفحة اليوتيوب، حصتنا واش نطيبوا اليوم على قناة البلاد، او يدخل الصفحة تاعي تاع الشيف مريم راح يلقى كامل الوصفات جاهزين. مع السلامة.